السلام عليكم البنات، كي لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اول حاجة نبداو بها هي الصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. البنات، هنايا شاركت معكم هاد الخدمة ديال الرنده الملاقيه. واحد السيدة ديك اللي قلت لكم تتعلم عندي، ما شاء الله عليها، ديك السيمانة بديت ليها الملاقيه، بدات تتعلم، دارت سنينات، دارت دريس، دوكا ما شاء الله فصلت لها جليلبه. راني شاركتها معكم، يمكن هاد الجلابه يمكن والله يمكن شاركتها معكم، وهي دابا تخدم فيها الرنده. ملي تكمل ان شاء الله انا نوريها لكم. هي تخدم الملاقيه، ساهله البنات، اللي بتخدم حسن ما تبقى جالسة بشوية بشوية دير هكا، دير قفيتنات لهم الدريس، دير تخدم مع مولات الرنده في الملاقيه وسميتو، راه عطا الله الخدمة تبارك الله. البنات والله الا يلاه تعلمت دغيا تبارك الله عليها، تعلمت الطرز ديال اليد، تعلمت كلشي تبارك الله عليها، يدها خفيفة ما شاء الله عليها، وراه مرا تبارك الله كبيرة، ماشي زعما شي مرا صغيرة، الله يبارك. و جلابه في الكرونه راني حطيتها لكم حتى هي الخدمة هذيك، خدمتها ليا واحد السيدة هذيك معلمه لي، وان شاء الله تيتعلم تعاود تخدم بحالها، علاش لا. مكان واحد المكانة سبحان الله راه بعيدة مني، خليتها في المروح مشيت للبيت تنسمع طق طق، سبحان الله الصداع ديالها تابعني. تكون البنات حاولوا تعلموا شي صنيعه، شي مرة بحال هكا جالسة في الدار على التليفون ولا كتخدم شي صنيعه ديرها، الكروشي، الرنده، وقفيتنات بالكروشي راه عرفتي تبارك الله ما شاء الله راه غزالين. انا كنت نخدم الرنده ومع العينين الشوف قل ليا بزاف داكشي، ما كنتش نخدمها، ما كنت نخدم الرنده. كل حاجة البنات كل صنعه فيها الرزق ديالها سبحان الله العظيم، كل حاجة خدمتيها وتعبتي فيها تتلقي فيها الاجر ديالها وتلقي فيها سبحان الله الرزيق. انا البنات تبعوا الفيديو ديال الاخير، راه حاطه لكم فيديو ديال الجلابه بالكرونه، وهي ديال الثوب ديال المليفه، مخدوم من اللون في اللون، هو ما كاين ما حسن في اللون في اللون، في الخدمة هكا ديال الطرز والرنده وداكشي. كاين سبحان الله تيبغي الالوان حتى هما كيجيو زوينين، ولكن الرنده اللون في اللون. يلا البنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.